السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم درسنا ماكينة لحام الكترونية. هاي 3 9 ماد ان تشينا، صناعة صينية. فكينا براغي الغطا مشان يضيق الوقت ومشان تستفادوا اكتر. العطر اليوم هاي لمبة السيرة مشان تعرفوا، كما عودناكم دائما بتشغلوا على لمبة السيرة مع الكهرباء مباشر. يعني اذا في شي قصر كذا مشان تتفادوا هالعطل. يعني هلا هاي وصلنا للخطين. طبعا المفتاح كلغوه. يعني شوفوا عم تشتغل لمبة السيرة. هو لازم ما يشتغل لمبة، او بالبداية اي ماكينة لحام بالاول الاقلاع بيشتغل لمبة السيرة وبتنطفي مباشرة. هذا الشغل النظامي. اما اذا تمت اللمبة شغالة وكوني عم تاخد وتعطي كمان، معناته في عطل. هون بنقسم مثل ما علمتكم. يعني بنقسم الماكينة إلى أقسام. هي أصلا شوفوا مقسمة إلى عدة أقسام. القسم الأول المكثفات والتغذية والدارة الجسرية. طبعا هاي الدارة الجسرية والمكثفات. وآخر شي بيطلع من هون، بيدخل التيار المتناوب من هون 220 فولت. بعد المكثفات بيطلع 310 فولت. طبعا إذا كان الفولت المتناوب 220 نظامي، يعني بيطلع 310 فولت نظامي من هون بعد المكثفات. أما إذا أقل كمان هون بيقل مشان تكونوا بالصورة. يعني هذا الشريط بيطلع، هذا التغذية. شوفوا 3 شرطان سالب و3 موجب. بيجي على البورد هون. طبعا من هون بيجي على البورد. هذا القسم الثاني. القسم الثالث من البورد بيجي وين؟ هذا القسم الثاني بيجي على القسم الثالث. هذا القسم الثالث. القسم الثالث عبارة عن ديودات شوتكية. وبعدين بيجي على المخرج 60 50 60 فولت. هلا عادة إذا اشتغلت اللمبة السيرة احتمال المروحة بتعمل هيك. المروحة كمان بتعمل هالعطل. يعني بنشغل وبنفك المروحة تنشوف يزال العطل ولا لا. يعني أغلب أعطال ماكينات اللحام بتجي المروحة إذا فيها إعاقة بتعمل هيك. بنفك جك المروحة، بنفصل المروحة بالمرة، تنجربها مرة تانية. شوف أيد هو يريد يقلع بس ما يقلع. الريلي عم تشتغل وتنطفي، معناته في قصر أمام اللوحة. يعني المروحة ما لها علاقة بهيك حالة. بنجي بنفصل البورد الثالث. طبعا هذا البورد الثاني. البورد الثالث مثل ما قلت لكم الديودات الشوتكية بنفصل هو مشان نحصر العطل من وين بالضبط. إذا فصلنا هاد ولسه لا زال العطل بنفصل هاد وبنفحص. طبعا أنا فصلت وفحصت ما في، بس على المهم مشان تكونوا بالصورة. يعني بالتدريج، أو بالأحرى بدي افصل هاد مشان تعرفوا انه الجزء الاول ما فيه شي. يعني احتمال الدارة الجسرية مضروبة تكون. بنجرب هذا كمان. طبعا هو في شوية سيليكون عليها. انت بس حصرت العطل وين بيكون سهل، بقى الامور الثانية سهلة. هاي فصلنا.
بنغذيها بالسيرة. شوفوا اللمبة اشتغلت، بس هلا جاهز. وإذا فحصنا هون كمان مثل ما علمناكم، طبعا على 1000 مستمر. هاي 283 فولت، طبعا مستمر على 1000. هذا مستمر، هذا شغال، معناته القسم الأول شغال. نفصل القسم الأول وين؟ هذا هذا البورد التحتاني، هذا الأول قسم شرحت لكم إياه قبل هلا، باعتبار مكثفات وديودين جسري. هذا بنركبه مكانه مشان تفهموا شلون تفحصوا ال التسلسل الماكينة مشان تحصلوا العطل. هلا شلون تيبين معنا العطل. هلا اخواني بنفك هاد فكينا فصلنا البورد الثالث. طبعا البورد الثالث هذا هو الديودات الشوتكي مع الملف هذا مع الخرج. هذا البورد الثالث فصلناه من البورد الثاني. يعني هلا بيجي التيار المستمر بيجي على البورد هذا، بيجي لهون وبعدين ما بقى يعني يوقف هون، ما يعني يخرج، بس ما بيجي على البورد الثالث. هلا اذا هيك واشتغل معنا، معناته العطل القصر في اعاقة من البورد الثالث. بنجرب. هاي وصلنا، لا زال في عطل. بنشيل هالمروحة كمان باعتبار المروحة لا استطاعة. بنفك جك المروحة كمان. وبنجرب. هلا ما بقى في شي. طبعا هذا الخرج ما نقدر نفحصه. طبعا هو أكثر من 1000 والآفو تبعنا 1000. يعني طبعا هذا تيار مستمر متقطع، بيجي على الديودات شوتكي بيصير بقى تيار مستمر طبيعي، بس ايش 50 ل60 فولت. هلا هون السالب وهذا الموجب. شوفوا بيعطي، بس ما بيقيس لا على المتناوب ولا مستمر. على المهم هذا تيار مستمر متقطع. هون معناته هلا هذا البورد الثالث بنشوف الديودات الشوتكي. تعرف الديودات الشوتكي، تعرفوا شلون صاير فحصهم؟ سهل يعني. اشرح لكم اياه على الورقة. هون الديودات الشوتكي هذول هني. قبل هلا شرحت، بس ما تنشرح مرة تانية كمان. هاد 3 اجرين يعني. هو صاير شلون كمبدأ للديود الشوتكي هيك. هذا رجل وهذا رجل وهذا النصاني رجل. يعني هلا اذا غطينا هذا هيك داخل هاد
صاير هيك. بهيك حالة مثل ما تفحص الديود، بتحط الخط بالنص وتفحص هون وتفحص هون، لازم يعطي مقاومة مثل مقاومة الديود. تعكس الخطوط لازم يعطي لا نهاية. هلا بنجيب الديود شوتكي عادي جاهز وبنفحصه. هلا هذا الديود حتى مرسوم عليه كمان. لاحظوا ديودين مقابل بعض. ان شاء الله واضحة. فحصوا هيك. طبعا تحطوه على الزمور او على الأم. شوفوا هلا هذا حطيناه هون الموجب، وهذا السالب هون عم يعطي مقاومة. بنترك السالب على النص وبنجيب الموجب بالطرف الثاني هون عم يعطي مقاومة. هلا إذا عكسنا حطينا السالب هون والموجب هون لازم ما يعطي شي لا نهاية. وكمان إذا السالب جبناه هون والموجب تم بالنص يعطي لا نهاية. هاد معناته جاهز. هذا هو الديود. طبعا الديودات أشكال وألوان من الديودات. آخر شي أنت يهمك الفولت والأمبير. هلا هذا النصاني، إذا حطينا السالب النصاني وحطينا هون، يعني بين هون وهون يعني عم يعطي صفر، وبين هون وهون عم يعطي صفر، وهون كمان إذا فحصناه عم يعطي صفر، وبين هون وهون يعطي صفر، وإذا تعكسه كمان بيعطي صفر. وهاد شوفوا اخواني طبعا في عليه شوية طبقة عازلة صفر، وهون صفر. هدول 3 ديودات. هلا بنقلب الماكينة للطرف الثاني، كمان في 3 ديودات شوتكي. عرفتوا شلون اخواني؟ انتبهوا كتير على هالشغلات هيك. هلا اذا فحصنا هون وهون عم يعطي صفر، بين هون وهون يعطي صفر، وبالعكس عم يعطي صفر. هذا معناته اكبر دليل انه هذا في قصر بهالديودات. بنفك هالديودات طبعا بنغيرهم. اخواني الديودات طبعا مو حي للديود بتقدر تحط. يعني هلا الديود الشاحن 12 فولت تبع الشور فرضا، وجالك شاحن 24 فولت، بتحط الديودات الشوتكي له ما بيمشي حال بينفجر، لانه هداك له مثلا بيتحمل فولت مثلا ل 25 30 فولت فرضا. تبع ال 24 فولت او غيره في منهم عم يتحملوا 100 فولت، في من 150، في 200 فولت، في 300 فولت.
تنتبهوا يعني. هلا مثل تبع ماكينات اللحام يعني أقل شي لازم يكون 300 وما فوق، يعني باعتبار عم يجي 50 فولت. يعني مو معقولة بتحط له ديود 25 أو 30 فولت تينضرب يعني. وكمان مراعاة الأمبير يعني، لأنه هذا بيصير يسحب أمبير قوي هون، بيصير قصر يعني. على فكرة هذا ديودات شوتكي قليل عم ينضربوا، بس هلا هذا انضرب لأنه مبين فيه خطأ عندهم بالذات يعني. الشريطين أو الطرفين المقبس هون وهون حاطينهم على بعض بدون سيخ اللحام، وتاركينهم فترة زمنية يعني. مبين الشرطان فوق بعض، وكهرباء كانت مقطوعة واجت الكهرباء وتام هيك يعني. يعني مو أقل من ربع ساعة أو نص ساعة حتى انضربت ديودات شوتكي، ما ينضربوا إلا هيك. صاير قصر يعني. قصر أول شي نقاط، أول شي قدامه هدول هن ضاربينهم. صار قصر فاصل القاطع، وهكذا. هذا أحد أعطال كمان مكان اللحام. بس قصدي إنه مو إنه أحد أعطال. هلا الشرح تبعي إنه شلون بتقسم الماكينة لأقسام وتحصر العطل وين. ها يعني الشرح هذا هو يعني قصدي. هذا هو الأساس. الشرح بتقسم لا مثل ما في أحد الفيديوهات اللي نشرتها شلون تفحص المنظمات. منظمات ال15 والمنظمات ال5 فولت، وشلون بتغذيها تغذية خارجية. في أحد الفيديوهات شرحت لكم إياه بالذات. هاد شرح لهالماكينة، وإن شاء الله تنغير ديودات شوتكي. على المهم إنه نحن المغزى علمناكم شلون الأساس يعني. وإن شاء الله استفدتوا. والمو مشترك خليه يشترك، وتفعيل الجرس مشان يوصلكم كل جديد يعني. وما نريد يعني أي فيديو بيروح من أي واحد يعني. الكل لازم يستفادوا بإذن الله طبعا. وإن شاء الله تكون صدقة جارية. ولا تنسوا الإعجاب القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.